شلونكم، شخباركم؟ طبعا اليوم الفيديو هيك شوية يعني مختلف. احنا عندنا القلعة، عندنا عين البيضاء، وعندنا الحاوي، وعندنا بكل مكان الحويجه وكل مكان. بس المشكلة وين؟ طبعا بكل مكان، كل العراق بشكل عام الحدائق، المشكلة وين؟ تروح كل شيء ماكو. بس شوف لي هنا شلون ترتيب سهل وبسيط، والله العظيم بسيط. شوف، هاي صبة دائرية، هاي حلوة وخفيفة. هاي خشبات مسوي كان مقعد. هذا بوري، طبعا منقل متحرك. ها هاي شوفه يتحرك وينزل ويصعد. هاي الحديدة، وحاط لك فيها مصطبة هنا، هاي شوفه. وهناك هاي شجرة ناحيتها مسوي لك اياها مقعد، هاي الثانية مسوي اياها كرسي. طبعا من يجي الربيع ما يظل ولا واحد قاعد بالبيت، الكل طالع. تعرفون بالربيع شو يصير، خاصة عندك القلعة وعين البيضة ما لك ما حاط رجل. يعني لازم نلقي حل. ها تجي انت والعيلة ما تحير، تجيب العدة ومسواقك وتقعدون هنا تونسون. وهاي مكان اخر مخصص للزبالة يعني ها.